يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. قبل ما نبدا الفيديو ما تنسيش لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل عشان كل فيديوهاتي ان شاء الله تشوفيها اول باول. نسمي الله ونبدا الفيديو بتاعنا. بصوا بقى، اليوم ده كنت رايحه فين؟ كنت زهقانه وقرفانه وبصوا حاسه ان انا كده ايه يعني، لا عايزه اخرج يعني. فانا خرجت، بس هو كان بالليل، الخروجه كانت بالليل. يعني انا كنت اتمنى ان الخروجه تبقى بالنهار عشان اعرف اصور لكم، ولكن الخروجه كانت بالليل وما حاسه ان انا ما كنتش عارفه اصور، يعني فاهمين؟ ما هو اصل يعني احنا قاعدين في جناين وكده، فانا مش عارفه اصور ايه، يعني فاهمين؟ وطبعا العيال بتلعب وكده، فانا مش هينفع اصور لكم برضو العيال، ومش مش عارفه اصور ايه يعني. بصوا، المهم ان احنا كنا قاعدين وبطيخ بقى واكل ومش عارف ايه وكده. برضو اكيد مش هصور كل ده في الضلمه، يعني مش ضلمه، يعني في نور بس بعيد شويه، او فاهمين؟ مش عارفه والله، ما عارفه اوضحها لكم ازاي، بس اللي هو المهم ان احنا كنا قاعدين في مكان مش هينفع اصور فيه. بصوا بقى، هنا رحت عملت ايه بقى؟ رحت جبت المنشر الجميل اللي انتوا شفتوه ده. المنشر ده انا كنت محتاجاه بطريقه مش طبيعيه، يعني والله العظيم كنت محتاجاه حقيقي. لان انا ساعات بغسل بالليل، ساعات ممكن اروح مثلا اكون رايحه عند ماما وعايزه انشر هدوم، فهنشرها ازاي وهسيبها؟ لا، انا محتاجه منشر. ف يعني صرفت نفسي كده ومشيت حالي. بصوا استنوا الاول، بصوا استنوا عشان بس ما تتوهوش مني. جبت علب التوابل اللي انتوا شايفينها دي، او مش عارفه اسمها ايه، المهم يعني بتاعه التوابل دي. جبتها. بصوا جميله وحلوه قوي. انا عندي علب توابل كتير، ولكن دي جميله. جميله في ايه بقى؟ هقول لكم. بصوا، الموضوع هيطول شويه. جوزي لما بيجي مثلا، لو انا مش موجوده في البيت، وبيعمل مثلا بيقلي بيض، بيعمل اي حاجه وعايز يحط عليها شويه كمون، شويه فلفل اسود، اي حاجه، اما بيغطيش. ممكن ينسى الغطا، ما يقفلش الغطا. فانا بقى علب التوابل دي عجبتني في ايه بقى؟ عجبتني في ان هي اصلا ما بتتفتحش ولا بتتقفل. يعني بصوا ازاي، زي ما انتوا شايفين كده، هي بتيجي يمين وشمال وبس. فاتحه كده، دواير دواير، والتانية مفتوحه كده لو انت عايزه تحطي توابل كتير يعني. بس كده تجيبيها يمين شمال بس كده. ففي جميع الحالات هي حلوه، يعني لو ما جاب يعني لو حط توابل وما قفلش برضو حلو. اللي هو يعني باختصار، لما الغطا ما بيكونش مقفول وانا امسك علبه التوابل، فبتقع مني في الارض، بتتكب وشكرا بقى كده. فانا بتضايق بصراحه، فانا قلت والله لا، انا جايبه حاجه ما ملهاش غطا يعني، منه فيه زي ما بيقولوا كده، الغطا بتاعها منه فيها، ما لا بيتشال ولا بيتحط، هو كده. فبس جبتها وحطيت فيها التوابل، ودلوقتي عايزه اقول لكم جميله جميله جميله. واحسن حاجه فيها ان هي صغيره، يعني كل ما هتحتاجي توابل هتحطي فيها، اللي هو كل ما هتحتاجي هتعملي تطحني توابل عشان تحطي فيها. وانا من الشخصيات اللي انا بزهق من كتر ما انا بطحن توابل، بتخلص وعلى طول كل شويه بطحن توابل. ساعات يقعد بقى يقول لي ايه، فين التوابل ده؟ انا جايب لك مش عارف ايه، وجايب لك ايه، وجايب لك ايه، فين؟ بتضايق والله، والله بتضايق من ان انا اطحن توابل. الاول كنت بقول له ايه، وانت جاي والنبي هات لنا من عند العطار توابل مطحونه بقى، فلفل اسود ومش عارف ايه وكمون وكزبره والحاجات دي. بس اكتشفت ان يعني حد قال لي كده، يعني حد قال لي لا، ما تجيبيش الحاجات دي مطحونه، هاتيها كده حب كده واعمليها انتي، فعلشان بتكون مغشوشه يعني. فقلت ماشي، مش مشكله. هنا بقى كنت هعمل كبسه، وتعالوا شوفوا الصدمه اللي بصوا. يعني والله اول مره تحصل مني، مش عارفه ايه اللي حصل. انا اصلا من الناس اللي ما بحبش الاكل يبقى حادق، بحب الاكل يبقى مظبوط، او ناقص ملح مفيش مشكله نزود، لكن يبقى مش لا. فمش عارفه والله ايه اللي حصل، يعني اول مره في حياتي الموضوع ده يحصل. لان انا اصلا بطبيعتي ما بحبش الاكل الحادق، بحب الاكل يبقى مظبوط او ناقص ملح. عارفين الاكل لو ناقص ملح انا عادي باكله، يعني مش ما عنديش اي مشكله عادي. ولو مظبوط برضو حلو، يبقى احسن برضو، لكن يبقى ملحه زايد ما بحبش كده. فتعالوا بقى شوفوا الكبسة اللي انا عملتها وما عجبتنيش بصراحة. الرز ده نوعين، كل نص نوع، في نوع غالي شوية نص كيلو اللي هو ده اللي انا هعمله،
وبصوا بقى انا قلت لا، ده انا هعمل الرز اللي هو غالي شويه والنص التاني اللي هو ارخص شويه. ماشي. بس هتشوفوا دلوقتي هعمل الكبسه وهنضف معاكم السمك اللي انتوا شايفينه ده. السمك ده كان جوزي لسه جاي، يعني انا لسه اصلا ما طبختش وهو جاي بيقول لي السمك هتنضفيه. كان جايب 2 كيلو ونص سمك اهو، شايفين على الميزان. عايزه اقول لكم الميزان ده بايظ، يعني مش بايظ، هو ساعات كده بيوزن بما يرضي الله، وساعات بلاقيه بيخرف كده، مش عارفه ازاي. بلاقي السهم بيلف كده مع نفسه، مش عارفه ازاي برضو. لولا يعني ان جوزي قال لي انا جايب 2 كيلو ونص، فانا كنت يعني اللي هو انا عارفه الميزان، اللي هو يعني انا عارفه ان السمك 2 كيلو ونص يعني فلقيتهم 2 كيلو ونص. مفيش مشكله. المهم يعني هنضفه كده معاكم. طبعا انا بحب انضف السمك في الحوض زي ما انتم شايفين، بس انا ما بحبش طبعا اصور معاكم وانا بفتح السمك والحاجات دي. وفي العموم انا ما بحبش الحركه دي، ولا بحب حتى اصور وانا بنضف فراخ. ما بحبش الحاجات دي. يعني في ناس بتقرف على فكره، وانا برضو من الناس اللي بقرف لما بلاقي واحده كده عمال تنضف في سمك، تنضف في فراخ. لا، بقرف اشوفها. مش بعرف، انا بعرف اشوفها لان انا بنضف الحاجه دي وبكون قرفانه برضو، يعني انا بكون قرفانه، فانا ما احبش اقرف غيري يعني. ما اعرفش انتوا وجهة نظركم ايه، بس هو كل واحد له وجهة نظر، بس دي وجهة نظر يعني. بس هشيل بقى السمك. انا نقعته في ليمون وملح وبس. ليمون وملح، وسبته شوية في المية، وبعد كده عملته كيسين كده زي ما انتوا شايفين. كان عندي في التلاجة سمك 4 وحدات سمك، او 4 سمكات. وحدات ايه، 4 سمكات كبار، سمك بولتي. 4 سمك بولتي. فانا هحطهم بقى مع اللي هو الكيس اللي ناقص شويه. لما اجي اعمله يعني هحطهم مع الكيس اللي هو ناقص شويه. بس كده. غسلت الحوض، عايزه اقول لكم غسلته مرتين. انا ما بحبش الزفاره بتاعه السمك او بتاعه تنظيف فراخ او تنظيف اي حاجه تبقى موجوده في نفس المكان اللي انا عملت فيه. اللهم صل على النبي. جبت مسحوق من المسحوق بتاع الغسالة الاوتوماتيك اللي هو اوكسي، ريحته جميله جميله يعني. بغسل بيه الحوض علشان خاطر انا مش عايزه اشم ريحه زفاره، مش عايزه انا اشم ريحه سمك خالص، لان انا اصلا بعمل كبسه وفراخ وكده، فانا مش عايزه بقى بصوا تحسوا ان الدنيا ساحت على بعضها كده، وانا ما بحبش كده. بس هنا الكبسه طبعا بعملها عادي خالص، عادي اللي هو كأنك بتطبخي اصلا طبيخ يعني. حمرت بصلايه، وبعد كده فصين توم، بعد كده هتحطي الطماطم بتاعتك. لو ما عندكيش صلصه او طماطم انتي مفرزاها زي كده، عادي ممكن تقطعي طماطم مثلا 4 حبايات طماطم ولا 5، على حسب بقى الكمية اللي انتي بتعمليها. تقطعي طماطم، وتقطعي فلفل وجزر، تقطعي كل الحاجات دي، او الجزر تبشريه، وتقطعي الطماطم والفلفل وتسيبيهم بقى على النار كده، على نار هادية بقى علشان يستووا. بعد ما يعني تلاقيهم استووا شوية، بحط بقى البهارات بتاعتي، بهارات كبسة بقى وكركم. طبعا انا اكتشفت والله ان انا ما عنديش كركم، مع العلم ان انا كنت لما نزلت جبت بهارات كبسة، بس انا مش عارفة ازاي نسيت الكركم. وعايزة اقول لكم كانت الكبسة طعمها مش قد كده بسبب الكركم. الكركم ده بيدي تيست خطير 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 يعني. انا مش عارفة ازاي اصلا نسيت ان انا اجيب كركم. والكركم انا في الطبيعي يعني بتاعي، انا ما بحبش الكركم ده يخلص من عندي، لان انا بشربه. يعني انا بغلي ميه كده واحط معلقه كركم وبشربه. فانا تخيلوا بقى، انا اكتشفت ان انا ما عنديش، لان انا بقى لي فتره ما شربتوش. فاتفاجئت ان ما فيش كركم، وانا اصلا حطيت الفراخ على النار، واللي هو بقى بحط البهارات بتاعتها يعني وحاجتها بقى كلها. قرفه، جنزبيل، ورق لورا، حبهان، ملح، كل حاجه عندك بتحطيها. طبعا انا حطيت كل الحاجات دي وطلعت برضو مش حلوه، مش عارفه في ايه. بصوا زي ما انتوا شايفين، هي ما بتبقاش كده اصلا، هي بتبقى لونها اصفر بقى علشان الكركم بيبقى مديها اللون الاصفر. هي ما كانتش صفرة، ده هو الصفار اللي هي فيه دي من البهارات بتاعه الكبسه. يعني الصفار ده من البهارات، مش من الكركم، لان ما كانش فيه كركم اصلا يعني. بس وعملت سلطه وبس كده.
كده الفيديو خلص، اشوفكم على الف خير. السلام عليكم.